السلام عليكم، معكم نور الدين السردي، لو فونداتور ديال لو سيت ويب autoentrepreneurusa.ma autoentrepreneurusa.com. بالنسبة للناس اللي غيتعرفوا عليا أول مرة، نور الدين السردي 14 سنة خبرة في الدومين ديال الإي كوميرس إي لو ويب ماركتينغ. 9 شهور باش لونسينا لو سيرفيس ديال لا كرياسيون ديال لي كونت سترايب اللي قدرنا نكريو فيه أكثر من 1500 حساب، 3500 بيزنس فيريفيي و30 قناة اللي كتهضر على لو سيرفيس ديالنا. في هاد لا فيديو فورماسيون غادي نهضروا على لو بوين لو بلو اسونسييل هو لا كرياسيون ديال لي كونت سترايب، لان بزاف الناس كيسوليني كيقولوا لي نور الدين بغينا نبداو في هذا الدومين هذا، ولكن باش تنصحنا واش نبداو بجينيرال ستور نيتش او بيان لو مونو برودوي. ولكن في هادشي كامل لو بوين لو بلو اسونسييل هو كومون نو باس فير بلاك ليستي، اي كيفاش نقدروا نخدموا في سترايب بلا ما يتحضر الاكونت ديالنا. كلشي هادشي غادي نشوفوه في هاد لا فيديو هادي، ونخلي لكم الرابط ديال القناه ديالي على اليوتيوب والصفحه ديالي على انستغرام. اوكي، اول حاجه غادي نبداو بها في هاد لا فورماسيون وهي الفرق ما بين الجينيرال ستور النيتش والمونو برودوي، وشكون اللي مزيانه نقدروا نقدموا بها على حساب سترايب وكيفاش يتقبل لينا. فكيف كتعرفوا اول شيء سترايب ما كيديرش لا ديفيرونس ما بين واحد كيدير دروب شيبينغ وواحد كيدير اي كوميرس. كتلقى واحد مثلا كيدير دروب شيبينغ وخدام مزيان، وكتلقى واحد كيدير الاي كوميرس يعني لو برودوي ديالو وكيبلاك ليستي سترايب. علاش؟ فمثلا ملي كتقدم سترايب واحد الجينيرال ستور خصك ترد البال بزاف د الحوايج، منها انك ما تكثرش لي كاتيجوري، ما تكثرش لي برودوي، اي ما ديرش كوبيي كولي لا بالنسبه للديسكريبسيون ولا لي زيماج. كيفاش؟ فهنا ملي كدير انت مثلا واحد جينيرال ستور وكدير فيها واحد 100 برودوي، فهنا كتقول سترايب انني ما عندي حتى شي برودوي، صافي دير هنا سترايب تيقول هاد السيد هذا ما تيجيريش لو ستوك ديالو، اذا هذا كيدير دروب شيبينغ. هنا كيسد لك الحساب ديالك سترايب بدون سابق انذار. اذا لا بغيتي تقدم على جينيرال ستور فاول شيء هو انك ما تكثرش لي كاتيجوري. علاش؟ باش كتبين ليه واخا عندك جينيرال ستوك ولكن راك تجيري ستوك ديالك وعندك دي برودوي سيبلي دو كاليتي واللي ماشي كثار. هذه اول شيء. ثاني حاجه ملي كتحط لي زيماج ما خصكش تكون جايبهم من واحد دو سيت وحاطهم كيما هما، ضروري خصك تخدم فيهم اولا تبراندي هذوك لي زيماج اولا تغوتوشيهم. حتى بالنسبه لا ديسكريبسيون ما ديرش ليها كوبي كولي. هادو هما لي بوين اسونسييل. واهم شيء هو الشيبينغ تايم. فملي كدير نتايا واحد الشيبينغ تايم اللي كيتراوح له ديلي ديالو ديال 20 يوم، فهنا كتقولي اوتوماتيكمون كل السلعه راه ماشي ديالك، راه كدير دروب شيبينغ. كيفي عقل واحد السيد مثلا في الميريكان وخد من عندك السلعه وغيبقى يتسنى 20 يوم باش توصلو، وليو يقدر يمشي لامازون وياخذها وتوصلو في 3 ايام حتى ل 5 ايام غون ماكسيموم. هنا هذه حتى هي من المشاكل اللي كتعجل بالغلق ديال الحساب ديالك سترايب. ثم بعض المرات كنجي كنشوف شي وحدين مثلا كيجيو كيديروا لك لا بوتيك ديالهم، وكاين انسان ما يديرش لك السوشيال ميديا ديالو مثلا فيسبوك ولا انستغرام، رغم ان البيزنس كامل كيتوقف على السوشيال ميديا. اولا كيدير لك لي زيكون ديالهم الى ليان، ولكن ملي كتدخل كتلقاهم خاويين. صافي كو هاد السيد هذا ما عرفناش باش خدام، اذا هذا باينه غادي يجرب في سترايب. ولكن هنا سترايب كيكره انه يجيه شي واحد وغادي يجرب فيه، لان سترايب سي اون ميثود تري بروفيسيونيل. اذا ثاني هنا كتعجل بالغلق ديال الحساب ديالك. اذا هادشي كامل عوامل خصنا نردوا ليها البال ونعرفوا بانه سترايب راه ما تيلعبش وما تيعطيكش اون دوزيام شونس. اذا هذه بالنسبه للجينيرال ستور. دابا غنهضروا على لي سيت دو نيتش. لي سيت دو نيتش كاين اللي كيجي مثلا كيدير لك ان سيت دو نيتش يعني واحد العائله ديال المنتوجات، فامي دو برودوي. يقدر مثلا نقولوا مثلا غياخذ دو سيكتور ديال لانفورماتيك، يقدر يخدم على لي سوري، لي كلافيي، لي بروتيكتور باغ اكزومبل ديال ليكرون، ولكن ما تجيش دير ليا تليفونات. اذا هنا هربتي ليا على لو سيت دو نيتش ديالك ودخلتي في الجينيرال ستور ووليتي في واحد لا كاتيجوري كنت ما كتجيريش لو ستوك ديالك. اذا ثاني هنا كتعجل ان سترايب يسدلك الحساب ديالك. دابا غندوزو تو سكي مونو برودوي. بالنسبه اغلب الناس اللي كنشوفهم كيديروا لي مونو برودوي عندهم واحد المشكله، هو انهم ملي كيحط هذاك لو برودوي كيدير ليه واحد لا بانيير، كيدير لو بري، كيدير واحد شويه ديال التصاور وكيدوزك للخلاص، صافي نسالات المهمه ديالو. بالنسبه ليه هنا سترايب ملي كيدخل كيلقاك ديبيتون تيقول كيفاش هذا شاد البرودوي وما مبرانديش ما عطيش اهميه، اذا هذا غير بغى يجرب فيا. اذا بغينا نخدموا على المونو برودوي فاول شيء خص يكون الويب سايت ديالنا مبراندي مزيان، من بينها لا بانيير تكون عندها علاقه مع التصويره، ما تكونش لا بانيير كتهضر على حاجه ولو سيت ويب ولو برودوي كيهضر على حاجه اخرى.
ملي يكونوا عندنا لي زيماج خص يكون داكشي مرتب، ما يكونوش دي كوبي كولي. وخصنا اهم شيء هو نعطيو لي زافونتاج ديال هذاك لو برودوي. الا كانت مثلا المكونات مناش كيتكون، الا كان مثلا ان برودوي سونتي اشنو هما المميزات ديالو. يعني خصنا تبارك الله نكبروا هذيك الصفحه اللي هنا كنبينوا المميزات ديال هذاك لو برودوي. فهنا سترايب ملي كيتشيكي الويب سايت ديالنا كيعرفنا باننا ضربنا تماره، درنا دي ريشيرش، حطينا لي زانفورماسيون لي اسونسيال اللي يقدر يستافد منها هذاك الزبون قبل ما ياخذ هذاك المنتج. وبيان سور خصنا ديما نردوا البال للشيبينغ تايم لانه اهم شيء. الشيبينغ تايم ما خصوش يتعدى من يومين حتى 14 يوم في اقصى حد، سيرتو انكم كتخدموا في مارشي انترناسيونال، وهذا كيكون عندكم فيه زبائن من جميع انحاء العالم. يقدر يكون من امريكان، استراليا، كندا، وكتعرفوا هذوك الناس كيتعصبوا الا تعطل عليهم لو برودوي. فاوتوماتيكمون لو كليون ما غاديش يتليفرا في الوقت، غادي تعطل، غادي يعيط لا بنك ديالو، وغادي يدير لك واحد اللي تيجي اي منازعه ويبلوكي لك هذاك البيمنت. هنا انفو غادي تولي عندك 3.5%. فهنا سترايب ملزوم عليه انه يوقف لك الحساب ديالك. ثم ان سترايب ملي توقف لك الحساب ديالك على قبل لي ليتيج فماشي هو اللي كيوقفو، فالشركه ديال فيزا او ماستر كارد اما غادي يوقفو اما تسحب منه لا ليسونس. فهنا كيولي سترايب انه ملزوم عليه يوقف لك الحساب ديالك. فهنا هادو كلها عوامل كتعجل بان كيتسد لك الحساب ديالك باقي كاع ما بديتي به، يلاه قدمتيه على سترايب. هذا اول شيء. نجاوبوا على لا كيسيون الثانيه. تقول لك نور الدين انا مثلا بغيت ندير مونو برودوي، واش من بعد نقدر ندير جينيرال ستور؟ هذا خطا كبير. فملي كيكون عندك واحد المونو برودوي خصك تبقى في المونو برودوي، ملي كيكون عندك جينيرال ستور خصك تبقى في جينيرال ستور، ملي تيكون عندك النيتش تقدر تبقى في النيتش. كيف ذلك؟ فاول شيء الا كان عندك المونو برودوي ودرتي واحد البرودوي اخر، هنا سترايب غادي يقول اول حاجه كيفاش هاد السيد هذا كان خدام بهذا البرودوي وقلب ولا في ان برودوي اخر، اذا هنا عاوتاني ما عندكش لو ستوك. ونفس الحال بالنسبه للنيتش، كيفاش كنتي خدام بواحد لا نيتش وقلبتي لا نيتش. بالنسبه للناس اللي كيخدموا في النيتش تقدروا تزيدوا دوطخ برودوي في لا ميم نيتش اولا في نيتش قريبه ليها، ولكن ما تحيدوش النيتش الاولى. هنا كتقولوا سترايب اننا كنديفلوبيو في البيزنس ديالنا، ولكن ما خرقناش القانون ودرنا حاجه اخرى. وكذلك بالنسبه للناس اللي كيديروا الجينيرال ستور، الا كنتي كدير جينيرال ستور فلا لي كاتيجوري ديالك ما خصهمش يتعداو 4 حتى ل 5 في الاكثر. الا فتيهم هنا غيقول ثاني هذا السيد هذا كيدير دروب شيبينغ وما عندوش لو ستوك ديالو. ثاني خصكم تعرفوا بان سترايب ملي كيتشيكي لك الويب سايت ديالك فكيبقى عنده في واحد لارشيف. انت داك الارشيف كيدوز عليه كل سيمانه، كيعاود يتشيكي الاكونت ديالك وكيعاود يسجل ارشيف اخر. فكيف يعقل انك مثلا الا دوزك الفيريفيكاسيون مثلا بسيت دو نيتش تولي عندك جينيرال ستور؟ غيجي غيقول اول شيء هذا كان عنده واحد لو نيتش، علاش قلب الجينيرال ستور؟ هنا واحد التساؤل اللي غادي تسولوه. اذا كانت القضيه ممكنه انك ممكن دير هاد لا فيريفيكاسيون، فانت بمجرد انك دير واحد لو سيت دو نيتش تقدر مثلا تبيع شي حاجه انليغال، مثلا دير البراند ولا تبيع مثلا تكوبي ديال شي مارك اخرى. اذا هنا اين فوا درتي هاد القضيه غيتسد لك الحساب ديالك. اذا هنا يدل على ان سترايب تيفيريفي معاك لي بيزنس. هذه بالنسبه ليطاب ديال لي فيريفيكاسيون ديال لي ستور. دابا غادي نجاوبوا على لا كيسيون ديال الثانيه، كيفاش نقدروا نخدموا بسترايب بلا ما يتغلق لينا الحساب ديالنا، وكيفاش نقدروا ندوزو من بوتيك للاخرى بدون مشاكل. كلشي هادشي غادي ندوزوه في هاد ليطاب. في هاد ليطاب ديال لا فورماسيون غادي نهضروا على كيفاش تقدر تيستي بلوزيور برودوي او لا بلوزيور نيتش بلا ما يتسد لينا الحساب ديالنا سترايب. فاول شيء خصنا نديروه هو اننا هذيك الموقع الاول اللي عطينا سترايب ما خصناش نقربوا ليه، يعني خصو يبقى انتاكت. علاش؟ لاننا الا بقينا كنديروا لي تيست في ستور الاولى وواحد النهار كتب الله ودرنا واحد الخطا، فهنا سترايب ما كيعطيناش واحد دوزيام شونس، اوتوماتيكمون غادي يغلق لك الحساب ديالك. ولكن الا شديتي ودرتي ستور الثانيه والثالثه ودرتي فيهم لي تيست ووقع لك شي مشكل، فهنايا سترايب كيسد لك هذيك ستور الثانيه اولا الثالثه بلا ما افيكتي لك ستور الاولى. صافي دير كو هذيك ستور الاولى هي اللي كتكون جاره الكونط ديالك سترايب، اما ستور الثانيه والثالثه فكيتسمى ساب اكونت. سكي في دير كو انت لو وقع لك المشكل في ستور الثانيه اولا الثالثه فهنا ما كيتضررش الحساب ديالك سترايب. اما الا درتي ستور الاولى وبقيتي كدير فيها لي موديف ديالك فهنا اوتوماتيكمون الا درتي شي خطا، حطيتي شي برودوي شينوا، درتي شي برودوي ايليغال، غادي تغلق لك الحساب ديالك. اما الا درتي شي مشكل في السطور الثانيه او الثالثه فهنا اوتوماتيكون سترايب غيوقف لك هذيك السطور، ولكن دون ان يوقف لك الحساب ديالك سترايب. يعني ان الحساب ديالك سترايب كيكون متوقف على السطور الاولى.
فالناس من الناس اللي يبغاو يديروا لي تيست ديالهم كنصحك دير واحد لا كرياسيون ديال واحد ستور اخرى تعطيها لسترايب وهي اللي دير فيها لي تيست ديالك دون انك تنسى القواعد. من بينهم ما تخلطش ثاني في لي كاتيجوري. الا كنتي غدير واحد البرودوي وما عجبكش ممكن تقلب البرودوي، ولكن تبقى ديما في لا ليغاليتي دي شوز. يعني ما ديرش دي برودوي شينوا الشيبينغ تايم ديالك ما يفوتش 14 يوم اكسيتيرا. وبيان سور ما نساوش السوشيال ميديا. هذا دان بوين. دابا السؤال الثالث هو نور الدين، الا بغينا نخدموا على لي برودوي هاي تيكيتس واش ممكن او لا؟ واش يطلب منا سترايب دي فيريفيكاسيون؟ الجواب غنلقاوه في ليطاب الثالثه ديال لا فورماسيون. فهاد ليطاب ديال لا فورماسيون غادي نوريكم انه راه سي بوسيبل تخدموا على لي برودوي يكون ديال الثمن ديالهم غالي، يقدروا يفوتوا حتى ل 1500 دولار بدون مشاكل وبلا ما يتغلق لك الحساب ديالك سترايب. كيفاش؟ ففي الاول ملي كتقدم الحساب سترايب واحد الويب سايت، فهداك الويب سايت ما خصكش تبدلو، يقدر يكون جينيرال ستور، نيتش او مونو برودوي، ما كاين حتى مشكل في هذه القضيه. ثم خاصو يتوارما، اي خاصو يدوزو فيه مبيعات. فملي كدوز هذوك المبيعات كتقول سترايب بانني كنجاري البيزنس ديالي وغتولي عندي واحد لا ريبوتاسيون. هذاك لا ريبوتاسيون كنكتسبها من بعد هذوك المبيعات. يعني انا ملي كنشيبي داك البرودوي ما عنديش مشاكل، ما كاينش واحد الريفاند او لا ديسبيوت من عند الكليون، اذا هنا كلشي غادي في امان الله. ولكن الا جيتي وحطيتي واحد لابوتيك ودير مثلا واحد 200 دولار كل برودوي وكدير واحد 5 المبيعات في النهار، فهنا سترايب غادي يحسبها. غيقول هاد السيد هذا كيدير لي 1000 دولار في النهار، غيسالي الشهر بواحد 30000 دولار، اذا باش عرفتو غيشيبي ولا يزيد بحالاتو، فهنا اوتوماتيكمون غادي يغلق الحساب ديالك. انت غادي تقول كيفاش انا عندي بيزنس فيريفايد وتسد لي الحساب ديالي؟ هو راه غير خاف على راسو انك ما تشيبيش وتولي ارناكور. فكيف شرحت لكم اللي بغى يخدم على هاد لي برودوي اللي كيكون الثمن ديالو غالي، فملي كيدير ستور الاولى خاصو يوارميها عاده يزيد ستور الثانيه اللي غيخدم فيها هاد لي برودوي بالاثمنه باهظه، فهنا ما كيوقعش لك مشاكل. اما الا ما درتيش هاد القضيه فاوتوماتيكمون يا اما غيتسد لك الحساب ديالك يا اما غادي يقول لك تصور ليا مع ستوك وصور ستوك. وكيف كتعرفوا انت كتكون خدام في الدروب شيبينغ، اذا ما يمكنش لك انك تصور مع ستوك، وهذا كيولي عائق ليك وفي الاخر كيمشيو لك الفلوس ديالك او لا كيتسسبانداو حتى لواحد 180 يوم. فهنايا الا ما التزمتيش بهاد التعليمات هادو فهنا كتكون عرضتي الحساب ديالك سترايب للخطر او حتى الغلق. فكيف شرحت لكم هادو عوامل كامله خاصكم تردوا ليها البال، وخصوصا او العامل الاول وهو الوارم اب. فاي حساب سترايب فهو كيحتاج للوارم اب. فالوارم اب كيبين لسترايب بانك راك خدام في لا ليغاليتي دي شوز، انك كتليفري ما عندكش مشاكل مع الكليان وانك فريمون بغيتي تخدم ان فري بيزنس. اما بالنسبه للناس اللي غير خدام كيدير مثلا واحد التصويره في شكل وكيدير البرودوي في شكل ما كيليفريش في الوقت، شيبينغ تايم ديالو معطل بزاف، ما عندوش ريبيوتاسيون، فهنايا كون معول ان الحساب ديالك سترايب ما غاديش يطول. بالنسبه للناس اللي بغاو يسولوني اي اسئله فانا غادي نخلي لكم لاشين ديالي يوتيوب اللي فيها لو كونت ديالي انستغرام غوليي، ومرحبا بكم في اي سؤال. كنشكركم على التفاهم ديالكم وعلى الثقه اللي درتو فينا. نتمنى انني نكون فدتكم شويه، وفي فيديو قادم ان شاء الله.